رئيس ديال واحد الجامعة واش غيخدم ولا ما يخدمش؟ شنو هي؟ رئيس ديال الجامعة باش شوفوا واش يخدم. شغلي انا بالرئيس ديال تا شوفي شوفي شوفي. سوقي. شوفي لينا تما، يلا دخلي شوية شوية شوية. عشوية دير الورقة، اقول عشوية، طلب بعد عشوية اسكت. سميت هذا ما رئيس ديال الجامعة ما عرف سميتو، المهم شوفي انت. سماك الله انت. انا عبد الحق. واش رئيس جامعة عبد الحق هذا مول كبير في السوق اللويزية. والجامعة ديال سيد العروسي، شوفي شوفي مزيان. ترى قدامك ما كاين لا خدمة لا بدا. والله. واضح، اقول لك راه قدامك، راه كندوي معاك. ربي ما خدام. لا لا لا، راه عاد باغي يشدوك، راه عنده خصومه مع مخاصم. مخاصم ما الدوار تامل ما الجامعة تامل. مخاصم عنده المشاكل. عنده المشاكل. وغالب عليهم، غالب ما عندهم ما يديو منه، راه الحق الشواطه ديال مصطفى. مصطفى زيد محسن ولا حسن. عاد راه الاخر صالح الدين ولا صالح، فدار لي السحور وقال خاطرو واش كتجي ناديه. والله ما عرفتهمش.